بهذا العيد السعيد وبهذه الفرحة العظيمة اللي تمر على شعبنا. أتمنى لكم عيد سعيد يمر عليكم بكل خير وبكل هنا. راح نشوف اليوم آراء المواطنين حول هذا العيد. بس تعال تعال حبيبي، تعال تعال، الله يخليك. شلونك؟ اخبارك؟ امورك؟ زين الحمد لله. احنا ما دام بالعيد ونريد نصور، نريدك تناشد. لا ما ناشد يا معود. لا لا، الخاطر الجمهور. والله مالي خلق، ما ناشد، عوفني عوفني، أريد أروح. معقولة انت كنت تركض ورانا؟ يعني ماكو هسه ناشد، يعني لا ابو الحب موجود، لا ذول الموسيقى ماكو، لا يوقفون وراي ماكو احد يوقف. انا هسه اصيح لك، تعال شباب شباب تعال، انت ليش تصور؟ تعال تعال، انا واقف. يلا ذول شباب ناشد، احنا الناس حاضر ناشداتك تريد تسمع. انطيني موسيقى. يلا طيب موسيقى. ليش الرسائل مال العيد تدزوها قبل العيد باسبوع؟ ادري تعايدني لو تحجز يم طبيب مال امراض جلدية. ليش الرسائل مال العيد تدزوها بعصبيه؟ اتحداك كذا واحد هناك قبلي، بعد تعال خذ لك راتبي. تعال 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 خذ لك راتبي بعد فد مرة. هد اعصابك هد اعصابك. ليش من اروح ازين بالعيد اطب يم الحلاق الساعة بالوحدة الظهر، اطلع من يم الساعة بالوحدة بالليل؟ يا اخي جاي ازين لو اداوم يمك الخاطر الله. ليش امي من تسوي كليتشه بالعيد تضمها جوا القناة؟ بعد يمه حط لها password فد مرة. يمه ابوس ايدك، الكليتشه ام التمر خلي شكلها مميز، احنا نقعد نعض ونذب لين ام السمسم ما يصير هيك. ليش ابو الاسواق بالعيد يقلب المحل مالته مسجد ويبيع مسدسات ورشاشات ومصطشم للجهال ويقلب المنطقة كلها لعبه كاونتر؟ ايش تحس؟ ايش تحس؟ مراد علم دارته الخاطر الله ما يصير هيك. هد اعصابك هد اعصابك. ليش من اروح خطار البيت جدي عمي يتنق علي ويقول لي هسه يلا تذكرت عمامك، ادري عمو شو اسوي لك، رسالة تذكير الخاطر الله. ليش البنات بالعيد يبومون ويقولون هو هذا عيد ما راح نطلع، راح نبقى مكلبين بالبيت، وبس ابو جن يقول كان طلع 4 ساعات حط المكياج. انقرفن انقرفن الخاطر الله انقرفن. احنا متاسفين شباب لان غثيناكم وعيد. نسيت. ليش البنات يطقن صور بالحمام ويسوون هيك؟ يا اخي ده تطقن صوره ترى بالحمام، وين هيثم رويال؟ الله اكبر عليك.